آخر عرضات الموسم خاتمتها مسك بريحة أشهى الأطباق من داخل كوزينات مشاهيرنا اللي نعزوهم ونحبوهم، اللي راح يكبروا بضيافهم من أجل المساهمة ومساعدة جمعية خيرية لبطلتنا سليمة سواكري. الأجواء السائدة، الهبال والنشاط والطوايش، الديكور المايدة شبح وزيد باه تطلع في الترتيب، الطبخ والكوزينة، الطياب والبنة، التقييم على 10 والربحة هاد المرة أعلى 100 مليون لفائدة جمعية خيرية اللي ترأسها البطلة سليمة سواكري. ثالث عرضة راح تكون باللحن العاصمي يا جزاير يا عاصمة مع الشاف عتيقة طوبال فنانتنا المحبوبة. اليوم تذوقوا البنة تاع الصح. ثقيلة هذه. Troisième jour يضرب. Alors يا جزاير يا العاصمة. Ça c'est la chanson تاع مسكود ربي يشفيه ان شاء الله. انا سيد العاصمة ولد العاصمة ça fait plaisir. هذا باين بلي c'est un menu 100% algérois. البهجة المدينة البيضاء. العاصمة نقول لك عندها طيابها، عندها حطتها، عندها بزاف حوايج. تبناج، تبنيجة نباتية وبنتها عاصمية. شلاضة variée. أنا نموت على اللحم، حتوكلوني الحجر الشجر. حميس جيبي ربي. Salade verte بالروز. يدرا واش من حشيش حناكل؟ ولا حاجة مرولية بالسلق. كباب زرودية مش رملة. زرودية مش رملة. ايه هذه بصح c'est une petite entrée ماشي غير تبنيجة، انا ناكل لك الطبسي نكملو. تبنيجة نباتية وبنتها عاصمية، هي زرودية مشرملة تاع les Algérois يديروها بزاف صحاب العاصمة. المقبلات عندنا زويجة رمضان. زويجة رمضان اللي ما يتسيباراوش. انا شنقول شوربة بيضاء بالبوراك parce que يمشيو بزوج. ما يتماشى مع القارص و c'est tout، ما يتماشاش مع حاجة اخرى. الشوربة مع البوراك. رمضان زويجة رمضان هي الشربة والبوراك، كي تجي شربة تجي البوراك، الشربة ما تنتكلش بلا بوراك والبوراك ما ينتكلش بلا شربة. الطبق الرئيسي طاجين الدار ياكلوا البراني. جماعة كيما خبز الدار ياكلوا البراني. هذه انا اللي نضل ناكل برا. اي عندنا البرانية يعني خممتها خلاص، le plat تاع البرانية. يا درا واش من طاجين؟ Soit طاجين الشوا، soit طاجين الزيتون. كباب بالزيتون. ايا خلطها. كباب بالزيتون. طاجين الدار ياكلوه البراني، الناس دوك يحسبوه واحد حاجة اخرى، mais طاجين الدار ياكلوه البراني هو c'est المدربل. هذه عتيقه. Alors dessert لمه الحباب بمزهر. وين نقدروا نديروا المزهر؟ قلب اللوز بالمزهر et tout. J'adore. مقروط. يا لو كان زعما يكون مقروط. لمة الحباب بالمزهر هو ال dessert. انا ما نكذبش عليك نموت على ال flan، j'adore ال flan. C'est mon menu préféré. اللي جات في بالي هي الفنانة تاعنا عتيقه. انا نتمنى هي دير لنا هاد le menu، جاب لي ربي تاعها. اليوم انا حنديكم الجزائر القديمة. اليوم الجزائر القديمة تعرفي جاني في راسي البارح في الليل بيت ليل كامل نقول واش نطيب غدوه واش نطيب غدوه، قلت والله العظيم غير نعاود نولي للجزائر القديمة نطيب مدربل. وهذا المدربل يما الله يرحمها كانت تحبو تموت عليه. نطيبو حنا نطيبو في رمضان، نطيبو الشربه البوراك، نديرو الكباب المدربل، زروديه مشرمله، طاجين البراني، نديرو كلش، لحم الحلو، كلش. كرهنا من les gratins والدنيا. Alors اليوم نعاود نولي للزمان وندير مدربل. دوقا ان شاء الله بك يعجبهم. طاجين الدار ياكلوه البراني هو c'est المدربل. انا نموت على التغماس والجوازات، انا كون ما يكونش جواز الله الله والخبز قدامي ما تحلاليش الماكلة، لازم بالخبز، الجوازات كاع بالخبز. انا في رمضان ندير غير هادو، ما عندي حاجة كاع في الكغاتا. واش من كراتا عتيقه؟ تحية التغماس والمراقي والخبابز، احي عليا. تقليه وتنشفيه، تنشفيه كاع من الزيت، تحطيه في كسكاس يقطر. بسم الله وتكال عليك يا الله والنبي رسول الله يا ربي. شوفوا الحطه كيفاش كلش مستف الله الله، كوزينه عاصميه بيدين جزيريه بالطباع والشان. دوك ندوزن اللحم، ندير اللحم، ديري الدرسه تاعك، فلفل الكحل، الكروية، الزيت، الثوم، الطوماطيش واللحم، هو يندار بالرقبه وتقليهم كاع. ومن بعد كي يبدا يطيب اللحم تمرقي شوية، مع الاخر كاع تحطي الباذنجان من الفوق تستفيه. بالحبه، هذاك هو المدربل. هاليك après المدربل تشهيت تانيك زروديه مشرمله، نموت عليها زروديه مشرمله. هذه ماشي شبعه، هذه تبناتش. شرا واعرة هادي، تسمى دوق وستبن والسلام. زروديه مشرمله تجي غير في زيتها، نديروا لها شوية فلفل كحل والكرويه والزيت، وتجي ميدوبه. بالك الناس بيقولوا لي الزيت بزاف وكاع، زروديه مشرمله تجي ميدوبه، ونديروها نطيبوها غير في زيتها، تحطيها تبنيجه كيما اللحم الحلو نبنجو به، زروديه نبنجو بها. اللي راه حاب يفهم ويتعلم كيفاش تتحط الطابله يجي يقرا عند عتيقه. ديكور نديرو les bols تاع الشربه، après l'assiette تاع اللي ناكلو فيها الجويزه، après دوك les assiettes الصغار اللي نديرو فيهم زروديه مشرمله. اذا كيتي كاو ضيافك اعرفي باللي الغيرة هذا ما كان، ولا ما عندهمش ال goût في الديكور. احنا بكري كان يندار النحاس، دوقاتك وراهم تباسه تاع العشاوات وراه المرش. انا bon مازالوا عندي هاد العفايس تاع يما الله يرحمها، mais هادو هما تاع العاصمة. كي تجي العاصمة تجي الحايك مرمى، تجي السبه تاع الحمام، تجي محرمة الفتول، تجي الحايك، تجي النحاس، تجي tout. C'est ça العاصمة. نعماه بنت القاع والباع والخلخال مربع. راي وصلت ايناس، والله اعلم جات بيديها فارغين. راني مقلقة باش يلحقوا، مصباح انا والله غير طيبت وكاع وقعدت نستنى. كاينه غير عتيقه في التاريخ المسابقة اللي كملت بكري، وراهي تسنى في ضيافها يلحقوا. مرحبا بك ايناس. Merci pour l'invitation. لحقت عندي ايناس، فرحت بها و ça m'a fait plaisir، وقعدت نستنى فيهم بالدقيقة. راهو الحق هشام، هو تاني جاب la taille. دخله واعرة، ال bâtiment الشباب، قمة كبيرة جدا. Les résidences هادو انا قلت يعني معروض شكون؟ بك بنت حومتي يا عمري، soyez le bienvenu. هادي 10 سنين ولا اكثر ما تلاقيتها، ما عرضتني ما والو. اليوم je pense دارت واحد l'effort كبير. موني جابت فيها قفيفه، يا دراوش فيها. غير قريت le menu وقريت le thème et le titre، donc عرفت à peu près باللي رانا في البهجة، رانا هنا في Alger. عتيقه ما نامنش حبيبي. Ça va يا عمري، مرحبا بك. نزيدو. موني جاتني بقفه الدم، فكرتني في يما الله يرحمها. دايغ القفه مازالها عندي انايا. Oui اوه زيتوني احمد، واش راك؟ واش راكي؟ والله غير سؤال عليك وانتيا. الحمد لله. Ça va، مرحبا بك. وحشتك، فرحت بزاف كي شفت عتيقه حلت الباب بزاف، parce que كنت على بالي بلي راح نضحك بزاف، ما كاش عتيقه واحدة اخرى، كاين une seule عتيقه. مرحبا بكم. يا درا واش طلبتي لنا؟ هذه surprise. رانا جيعانين. Surprise، وجدي روحك انتيا. انايا ملي طلع ربي النهار وانا واقفة على رجل. خلاص نعاونك اليوم. Alors انا طبت، دوكا انت روحي جيبي واسمو، بالك بك تكسري لي المهم. كيفاش يديروا confiance فيا انا مكسرت اليدين، ما باليش كيفاش حتجوز. انا ما نديرش فيها confiance. انا ثاني انا نعاونها. Parce que كي تضحك قادرة بالك ما تضحكونيش ما نطيح. طبعا صراحة في السماء حسيتها يدير فيها la vengeance ولا راهي تستي فيها. يا اخي عوايدنا نبداو بالتبناج ولا شنو؟ بالتبناج. خلاص دوك نجيب التبناج ونولي. هيا تكون على ربي، بالك طيحي المعلاه. خلاص دوك نسي. الله يا بنتي ولا توسخي الكوزينة. كلفت ايناس تروح تجيب الماكلة، يا يما تروح الكوزينة تخرب لك الكوزينة. طفله تضحك مهبوله مطروشه. Bonne réponse. مشرمله يا يما على الجزائر القديمة. Mais وشنو هذه المشرمله؟ Les femmes d'abord. انا ما نعرفهاش. زرودي شفت زروديه مشرمله، حنايا نقولوا لها في الشرق السناريه، donc c'est les carottes. انا ما نحبهمش، ما ناكلهمش، jamais كليتهم. وبعد هاد الكمية هذه يا بنتي هذه انتي صغيرة، عطاولك صغيرة. شوفي عاتق، انا ما ناكلش صحيتي. زروديه les carottes، mais حندوق جوج حبات على بالي. تاكليش زروديه؟ علاش ايمان انا كي نجي لدارك ما ناكلش؟ لا ناكل. Voilà. عندك الحق صح. انا كي دقت هذوك الزوج حبات تاع زروديه باش نطيب خاطر صديقتي عتيقه، غير دقتهم لقيتهم مالحين، انا عينيا تحلو، شفت la personne اللي راهي en face ليا اللي هو هشام، il a fait la même réaction que moi ونضنا نضحكوا. انت غير توم. كوبياتك. j'aime التوم. الثوم تاني. Sûr زروديه تجيب الثوم. Voilà. قتلتنا بالثوم هي. يا وليدي، وعلى بعد نديروها بالبصل. كليتها ناكلها، كليتها عتيقه اللي دارتها لازم ناكلها. خبيت عليها شوية مالحه. لا بنينه عتيقه، جات هايلة جات. انت ما عجبتكش، ما كليتهاش كاع. عجبتني ها. لا لا. اسكت. لا كتر خيرك نزيدها. عتيقه الدخان راه يخرج من راسها. عتيقه ملحتيها شوية بزاف. لا هضروا حقوا حشماني نقولوا بلي شوية ملح بزيادة. ما حبيتش. قالوا لي مالحة وهي لاباس عليها، ما مالحة ما والو. علاش ما حبيتيش؟ Parce que هي استقبلتنا استقبال جميل جدا. بصح جينا باش نمدو notre. لا عجبتنا. انا ما ناكلش les carottes، هذا ما كان. عتيقه برك الملح زلقت رجلوها. ما زلقت ما والو، مليحة، انت فمك ما يذوقش مليح. صح هايل، انا عجبتني 10 sur 10. انا جبت ربي ايناس اللي دارت الملح كي بعثتها اسمو باش تفونجي فيها واش دارت لها le premier jour على جال الثوم، je pense انا هي اللي دارتها. لا فمك ما يذوقش مليح. كان اللي عنده لسانه شغل ملح. انت جاتك مالحة؟ لا مليحة. والثوم دوكا ما ديرونجيكش. لو كان زدتي شوية ما برك نشربوا شوية ما برك ما بعد. لا تجي هكذا بزيتها. انا ما يقدروليش، وهذيك واش داروا هذيك خطه. روحي دوقاتك débarrasser باش كون راح نديروا l'animation. Débarrasser التباسه وجيبي واش كاين. واش كاين؟ Surprise. Surprise oui. التباسه يتكسروا. خافيش. ايا بصح le service تاعك شحال هايل. حطها الله يسلمك. هاي ليك l'animation تاع اليوم. ما باليش علاش. عتيقه والدربوكه يا يما. هذه هي والله العظيم واش راني نهضر في ال sérieux. كي كنت صغيرة كنت chaque رمضان تشري لي يما دربوكه. في ال moment تاع النشاط جبت لهم انا الدربوكه وتفكرت رمضان تاع زمان. دربوكه هذيك اللي شفتها هكذا كانت تشريها لي يما الله يرحمها. مور العشاء يخرجوا البنات الصغار كامل حنايا كامل والغنى les quartiers populaires كامل. واش كنتي تغني عتيقه؟ حب الرمان في السما دار دوالي، مولاتو هايشه ومولا هواوي، وتزعب لي وتميلي. الله الله. يا بنات البنات وتزعب لي وتميلي. حنا صغار عتيقه انا كانوا مراد خان دوك الجماعة كاع ولاد حومه هناك تاع سوسطاره، هادو كاع الدربوكه في les escaliers في الدروج. راه شوفي هاك هشام خويا. هيا الحومه بكري. هيا ولا وليا ولا وليا ولا وليا ولا وليا ولا وليا ومحبوب قلبي عسو عليا. موني بوعلام غير تتبع مسكينه بلا بلاش كاع وراهي صاده والله غير هكذا كيما رانا هكذا. ويغني ويانا يانا يانا على عتيقه مولات الخال. كيما وانا كنت المعلمة انا نطبل وما يغنوا موراي يديروا la chorale. والله واحد ما يمسها. يمسها يا اخي اللي يجي يغني يقول لك اش عتيقه هنا. عجبني بزاف الاداء تاع الممثلين اللي نحبوهم بزاف، d'ailleurs يعرفوا يمثلوا كيما يعرفوا يغنيوا كيفاش كيما يعرفوا يطبلوا. يانا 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 عتيقه مولات الخانة. على بالك راحت لي الدربوكه كنت نطبل بالطبع. عتيقه رب لها الميزان. قالت لك كنت صغيرة كنت تعرف نطبل، كيف راح لي راحت لي قاعد تعلاوي بعد سيكا. انا يانا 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 عتيقه مولات الخانة. يما طلت من الباب، يما طلت من الباب، يما طلت من الباب ولقيته طويل وشباب. يانا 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 وعتيقه مولات الخانة. L'animation اللي دارتها لنا عتيقه اليوم هايلة بزاف. جات لعندي في شلوك ويمي ولد الاصل انا ماشي حرايمي. جات لعندي في شلوك ويمي ولد الاصل انا ماشي حرايمي ماشي حرايمي ماشي حرايمي يا وادي ماشي حرايمي ماشي حرايمي. احمد la voix تاعك بزاف هايلة، روح marquer روحك في كاش émission تاع غناء. ما الحان وشباب دوكا كل واحد اعطيني وحده تاع الشرق. اعطي شوفي منا ومن بعد تغنينا وحده تاع مارسيل. ويا الصالح الصالح يا ويا قمح المليوني ويا قمح المليوني وعيونك يا الصالح كحل وعجبوني. احمد غنى، هشام غنى، انا غنيت. انا احمد نعرف la voix تاعو، على بالي باللي غني، روح غني على روحك، mais هو يحب التمثيل اكثر. يا صالحه والله شافي والله معليش الندبي نعرف استاذ ايناس والو ما تعرف الغنى، ما تعرف تمثل، ما تعرف تطيب. 1 2 3 انت يا بنتي ما نعرفش نطبل. s'il vous plaît ما تزيدوش تمدوا لي حاجة باش نطبل ولا حاجة باش نسربي، انا من الاخر نصلح غير ناكل. j'espère عجبتكم القعدة وعجبتكم l'ambiance. دوك عطيك نروحوا للطابله وتكلي على ربي روحي جيبي. دايرة فيها confiance à ce point عتيقه كتبعتيها. داير لازم، انا عييت من الصبح حتى ربي وانا واقفة. وقد كسر لك الماعن. يا خا كسرتهم تعرف تخرج من الطاقة. هاد l'ambiance حق ربي غير تتلاقاو بها غير كي تكون عتيقه حاضره. هي اللي دارت ماشي مالحة. روحوا ما ديروش فيها الدعاية. حبيت النشاط اللي دارته لنا عتيقه صراحة، فراح نعطي لها نقطة ولا 8، على خاطر كان نشاط فكرني في الطفولة تاعي وفي صغري وفي ايامات بزاف ملاح. نمد 10 ونقول لك علاش نمد 10. شوف هاي ماشي على الوسائل اللي كانوا عندها في الطابله ولا التلقائية وعلى la nostalgie اللي رجعتني كي كان في عمري شحال 7 سنين 8 سنين مع عتيقه. Formidable. L'ambiance تاع عتيقه نمد لها 10 على 10. عتيقه ضحكنا وهايله والقعده معاها حلوة. L'ambiance تاع عتيقه نمد لها نقطة 109 109. Mais comme les règles تاع le jeu تقول باللي لازم لك ديرها 10. مرحبا بكم دوقاتك في ميزكم. واش هي زويجة رمضان؟ انا عرفتها. واش هي؟ بوراك وشربة. انا قلت زوج بوراك parce que يمشيو بزوج. وانت هشام؟ عتيقه ما فهمتهاش مليح بصح خممت على بوراكه بوحده قارص زويجه يمشي مع بعض. والله ما وانت؟ انا je me suis dit بوراك aussi. شوفي بوراك وشربة parce que كل يوم لازم في الطابله. Ouais لما جبتيها برافو. لا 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 bravo bravo. الريحة راهي زويجه ملاكش صح. انا عرفت باللي زويجة رمضان هي شوربة بوراك. عجباتك هشام؟ انا داخلين القصبة، انا داخلين الحومه، انا داخلين القصبة. Oui oui يا اما نموت على j'adore sincèrement. ما غمتش الطابله، ما غمتهاش، لكن عطات des détails، 3 détails، وخلاتنا الوسع للطابله باش ناكلوا. لا لا décor simple وهايل. هذا اذا دير هكاك شي حاجة تخرج ولا لا؟ لا لا هذا يتحك بالقارص والرمل. بكل بساطة دارت décor qui rappelle un petit peu الجزائر القديمة وحمتها. هاكي عتيقه تستاهلي 8. ديكور تاع الطابله نمد لها علامة 6 على 10. للاسف حسيت بلي خصت je sais pas des petites touches عاصميه. ديكور تاع الطابله نعطي لها 8. Elle a fait un bel effort. 8 على خاطر كانت هايلة، كل حاجة في بلاصتها، وكانت une touche traditionnelle et moderne. انا راني جيعانه. انا ثاني. بسم الله. بسم الله. ان شاء الله بك تعجبكم هذا باك. ان شاء الله. بسم الله. قولوا بسم الله. بسم الله. قولوا بسم الله على بركة الله. يعطيك الصحة. قول والله. ريحه الفريك كيبوق زعما. عراسي درتيها. قلتي تاع العرس كنت حنقولها. عراسي. On dirait الشوربة تاع العراس. الشوربة كانت بنينه شوية مسوسه، mais بنينه بزاف. vive المراقي. ما فهمتش. Vive المراقي. وحنا واش خصنا؟ انت خيرتي morceau تاع اللحم، انت خيرتيها. صراحة عتيقه كانت موفقة في هذا le plat، البوراك كان بزاف بنين والشوربه ثاني كانت بنينه. يعطيك الصحة. وعلى كبار بزاف بنين. بالي شغل تعطيني شوية لحم، كثرتي لي الشحم. من احسن الشربات اللي كليتها في حياتي بدون مجاملة، اقسم بالله. عندك شك هشام؟ Bien sûr. قالوا لي علاش درتي لنا حبه بوراك؟ هذاك هو حبه حبه، كلوا ولا قعدوا، ما شبعتوش كلوا الخبز. انا ناكلها بالبوراك. شوية مسوسه عتيقه، انا نقول لك يعطيك الصحة على هذه الشوربه، حسينا بلي رانا في عرس. شوية مسوسه، دوك نشوفوا la suite. سكتي سكتي. خليني ناكل. انا نقولها لها في الوجه، انتوما في الوجه تقولوا ميا ميا ميا، ومن بعد تقعدوا غير تكريتيكي، وانا نقولها لها direct. الناس ما تعرفش تاكل، انا فقت لها. تحب تاكل في les restaurants، في les fast-food، tout ça، تعرفش ماكله تاع الدار. لا لا. merci mon ami mon frère. فهمينا شنو هذا. انا ما عرفتوش هذا le plat اللي دارته لنا عتيقه اليوم اللي هو المدربل، انا اول مرة نسمع به في حياتي، ما نعرفوش. لا ما تعرفيش هذا يا موني. هذا هو اسمه المدربل. جي هكذا. هو يندار حمر ويندار بيض. la viande. ب la viande bien sûr، انا درته احمر، هذا هو اللي هو اسمه المدربل. بصح سمحي لي، يعني نشوف غير الشحم. يا اختي boucher ماشي خويا ولا بابا. الاخرى بدات دير العظم في الدواره، ايناس قالت لي هكذا هكذا، قلت لها ماشي تاع فمك، ماشي موالفه تاكليه. هذا واش حبيتي تسمعي ايناس؟ قولوا بعد قولوا لا مليح ولا ماشي مليح. يلا بسم الله ندوقوا. بسم الله. بصح عتيقه هذا يتغمس، ما يتكلش من مصر. يتغمس دوك انايا دوك. دوك نطيح عليها بالتغماس. عتيقه والله غير بني. الله يسلمك خو. والله غير بني. على بالي على بالي. شوفوا غير ما تخلطوش في عتيقه، تغسلكم غسيل الدواره. لا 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 لا، كيفاش طيباتو، كيفاش ما جاش قرا وجا شو كل لحم، الله غير كل لحم. بزاف مراقي عتيقه، زدنا بزاف مراقي اليوم. درنا حاجة ناشفة شوية. حرشوك انت ولا شنو؟ روحي ال restaurant. عتيقه درتي لي غير شحم، على بالي بلي boucher ماشي خوك، بصح la prochaine fois انت شوفي اللحم اللي تحطيه لي في الطبسي. عتيقه نجيب كاع السلة تاع الخبز. نعم. نجيب كاع السلة تاع الخبز. لا لا، زوج مرصوبات ولا ثلاثة. كاع يغمسوا apparemment. عتيقه. نعم. كاع يغمسوا. ايه جيب ثلاثة ولا. سمحي لي الحمص ماشي طايب. تما انت كي ما لقيتيش واش تهضري قلتي الحميصه. بس لها راسها ان شاء الله هذيك موني. قالت الحميصه يابسة، قلت لها يا بنتي وين الحميصه يابسة ديرها في فمك تذوب. يا يما العزيزة صدعتوا لي راسي، ناقص لي عرضكم. كانوا يغزلوا فيا، على بالي ماشي صح، كانوا يغزلوا فيا. اوه يما يما يما. هيا débarrasser الطابله. هيا ضد العروسة هي اللي débarrasser. لو finalement c'était une sitcom، une sitcom en direct. قال لك تشبع الكرش يقول الراس. voilà. صافي شبعتوا. انا مازال ما شبعتش. انت لا لا شبعتي. انت انا واش تاكلي ما تشبعيش. مازال ما شبعتش ومازال ما كليتش حاجة باش نقول. بالطبع. ان شاء الله ان شاء الله. خلاص عتيقه ما تزعفيش عليا، انا لازم نقول الصح، ما نقدرش نكذب وبعد نضربك في ظهرك. vraiment ماشي كامل بنين. راهو جا ال dessert وماذا بيكم ما تكتروش الهضرة. لا انا كون بديت بضيافي الله الله. ونبداو باللي سمحي لي يا وليدي لا تاي البارح شربته بالقعده اللي تقطع. انا كنت نستنى كاش تيراميسو ولا fondant chocolat ولا. ايناس كانت la vengeance واش دارت فيها ال premier jour عتيقه خلفاتو فيها اليوم. بس حاسه ان انا jamais نحطوا ال flan مع لاتاي. justement لاتاي هو دارو من راسو. تسمع حاجة سخونة وحاجه باردة، تسمع تضرب ال flan بارد glacé وبعد تشربها خلاص تولي كاع فاهم. اوه انا j'aime le flan، نحب ال flan. بصح ماشي مع لاتاي. ما فهمتش علاش عتيقه حطت لنا لاتاي وال flan، parce que هذاك بارد وهذاك سخون. هيا قولوا بسم الله وقولوا لي goûtez وقولوا لي ولا بنين. انا ناكل، انا نحب ال flan. la prochaine fois ديري لنا fondant chocolat. la prochaine fois ان شاء الله. merci. ال flan بنين، يعني يفكرنا في ايامات الصغر، vanille fraise chocolat، mais كنت نستنى كاش تيراميسو ولا fondant chocolat ولا باش نفرح روحي مور المدربل. بصح يمسح القلب على بالك يفاجئ. كيما نتوما تفاجئوا عليا. الله يعجبك. بومبارديوني بالكلايم. لازم. لا لا ماشي لازم حنونه. لازم. انا لو كان ما نمدلكش رايي. ما درتيلوش بزاف السكر. mais ça va pas la tête. flan حلو باش تزيدي له السكر. تزيدي له déjà حلو. عليا ça se voit ما تعرفيش. والله قال لك جاي طلطل كاع. موني قالت لي درتي له نديروا له السكر، قلت لها سمحيني ما يديروش السكر ال flan هو حلو وتزيدي له السكر. شتي يا وليدي ولا لحقنا. شتي يزيدوا يحلوا فمهم ويقولوا السكر. كولو كولو جايين غير تتفلسفوا، ما تزيدوش عليها. كي طيبيه ديريه انتيا. هكا كان نحبوا بصح. السكر يا بنتي. اول سهره نضحك فيها بالكمية تاع اليوم لانه كانت سهره très riche. نسقسيك la question اللي سقسيتيها لي البارح يا عتيقه يا طوبال، هاد اللاتاي شريتيه ولا طيبتيه؟ باش نشريه، كاين اللي يشري لاتاي من برا. كاين انا اللي نشري لاتاي من برا. انا طيبته بابا العزيز. تشريه من برا بصح عتيقه طيبة في الدار. طيبته. طيبتيه؟ طيبته. كيفاش طيبوا اللاتاي؟ بعدا ولا لاتاي ما عرفولوش الناس يقبلوني. انا ما نعرفش نطيب. قولي لنا كيفاش باش ما نتعلموا. تعرفي والو، ما تصلحي حتى الحاجة. بعيد الشهور poupée محطوطة وتضحك تقول مرت الدايم. نقطة 8 تاني تمنتها اليوم على خاطر déjà c'est difficile، دارت des plats واعرين. 5/10 عطيت لها la moyenne، دارت حاجات اللي la plupart ما نحبهمش ولا ما عجبونيش. mais دقنا عندها حاجات كبار اليوم يا باش ما نكونش يعني ايا نقولوا نعطيك 7، تسمحي لي عتيقه. Le menu نعطي لها 9 عتيقه. عتيقه tu mérites. Super beau menu algérois que j'aime beaucoup. D'ailleurs كنت نستنى فيك، كنت على بالي بلي حيعجبني. يعطيكم الصحة على هذه الزيارة، merci beaucoup، ونتلاقاو غدوة إن شاء الله عند واحد من الأحباب. في ثالث عرضة عند عتيقة تحصلت على معدل 8/10، بقاو زوج عرضات، يا درا شكون راح يربح؟